بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو ترانسفورماتور، يعني فيه 24 فولت، يعني ديماراج ديريكت افيك ترانسفورماتور 24 فولت، يعني ترانسفورماتور 24 فولت. هنا عندنا فاز ار غيمشي غيدخل ديجانكتور، من الديجانكتور غيخرج من الكونتاكتور غيمشي للموتور. الفاز الثاني غيدخل ديجانكتور، من الديجانكتور 380 يدخل الكونتاكتور، من الكونتاكتور غيخرج من اوفرلود غيمشي الموتور. الفاز الثالث غيدخل تي من الديجانكتور، يخرج من الديجانكتور ويخرج اللي هو هذا هو الرمادي غيدخل الموتور. عندنا لاطير غيمشي ترانسفورماتور، وهذا محول وغيجي وغيمشي يخضر الموتور. عندنا هنايا الفاز والنوتر 220 فولت، هنا 380، هنا 220 فولت. ان هنا دايرولك هو ان هو سميتو هو الفاز، ان هو الفاز، هو النوتر. شتيه ها هو قالبينو لك هنايا. النوتر غيدخل اللي هو الحمر غيدخل ديجانكتور، من ديجانكتور غيمشي للموتور، للمحول يعني ترانسفورماتور. والفاز اس مزرق، ما تديوش على الالوان، ها هو غيخرج من هنا وغيمشي لسميتها داش ترانسفورماتور المحول يعني اش غيجي منه. هنا غيجي الفاز هنايا ها هو الحمر غيجي وغيمشي لاش الفاز هذا غيمشي ديال 24 هنا 24 فولت، خرجت 24 فولت، يعني حتى هذا الرولي تينميك 24 فولت تا هو. انت غيخرج من هنا، انت راه ترانسفورماتور 24 فولت غيمشي الفاز 24 فولت، غيمشي لاش غيمشي ل 95 وغيخرج من 96، ها 24 فولت هنا 24 فولت. ومن هنا غيمشي لاري، لونطري ديال لاري، السورتي ديال لاري غتمشي لونطري ديال المارش. ومن هاد المارش هذا، من السورتي ديال المارش غيمشي لاش غيمشي كما العاده 14، ومن 14 غيمشي الA1، لا غيمشي الA1، غيمشي الA1 البوبينه A1. ومن هذا السورتي ديال لاري غتمشي ل 13، يعني هنا نورمالمون اوبن، هنا نورمالمون اوبن. اش غيبقى لينا؟ غتبقى لينا لا بوبين غيجي لها النوتر ديال 24 فولت لاش للكونتاكتور. ها شتيها هنا 13 وهنا 14، هنا A2 هنا A1. غنعاود عاوتاني. قلنا لاطير الخضر غيمشي لاش الترانسفورماتور، هذا كيدخل 220 فولت كيخرج 24 فولت، وغيمشي لاطير حتى الموتور. ثلاثة الفيزان ار سي تي غيدخلوا من هنايا الاحمر، يعني الكحل والحمر والكريك غيدخل الكحل ديريكتومون الكونتاكتور، هذا البوبينه ديالو 24 فولت. وهذا في نفس الوقت هذا ما كي هذا سميتها هاد الرولي تيرميك تقدر تدخل ليه 24 فولت، يعني في هاد لي كونتاكت ديالو غيخرج من هنايا الكحل وغيمشي للموتور. الخيط الحمر يدخل هنا ديجانكتور، غيدخل الكونتاكتور، من الرولي تيرميك غيمشي للموتور.
الخيط الكريك غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور الكونتاكتور، من الكونتاكتور غيخرج وغيمشي للموتور. هنايا ما ديوش على الالوان، يعني علاش بين لك دابا هو بحال هكا، يعني هنا بان راه 220 هنايا، وهنايا غتخرج من هاد الجوج هادو 24 فولت. هذا راه ترانسفورماتور، يعني فيه البلاصه ديال لاطير وفيه 220 كتدخل ليه 220 فولت كتخرج. ها هي مكتوبه لك هنايا، ها هي 0 فولت هي هنايا، وهنا 24 فولت، يعني هنا صفر وهنا 24 فولت. الفاز ديال 220 النوتر اللي هو الاحمر، النوتر راه ما فيهش الضوء، غيجي وغيخرج من هنا وغيعطي ترانسفورماتور. الفاز اللي هو الزرق راه اس فاز، راه خديناه من هنا ماشيش غلط، وخرج من هنا ودخل يعني 220 فولت. هذا محول ديال 220 فولت. وهذا الكونتاكتور كيخدم بالبوبينه ديالو كتخدم ب 24 فولت. يعني هنا الفاز ها هي 24 فولت، راه كتبان ليا نتوما ما كتبانش لكم، هاهي 24 فولت. غيجيك 24 فولت غيدخل لاش ل 95 وغيخرج نورمال كلوز، وغيخرج من نورمال كلوز ديال 96. هنا دخل 95 غيخرج من 96. فين غيمشي لاري، و لونطري ديال لاري، والسورتي ديال لاري غتمشي للمارش، لونطري ديال المارش، والخرجه ديال المارش اللي هي 24 فولت غتمشي لاش دائما ل 14 لان مارش، وغتمشي ال البوبينه 24 فولت. ومن هنا من هاد السورتي عاوتاني ديال لاري غتمشي ل 13 متفقين معايا. ومن هنا اش غيبقى هذا 0 فولت، يعني 0 فولت ديال النوتر ديال 0 فولت غيجي A2 بوبينة ماشي اليمونتير. دابا مفاهمين، دابا غنشوفو هذا راه محول ترانسفورماتور. Ici on a trois phases, le R, le S, le T. Ici la terre. Première phase va rentrer dans le disjoncteur, va rentrer dans le contacteur. Il va sortir du relais thermique, il va sur le moteur. Deuxième phase S. Ici il y a écrit 380, ici 220 volts. Ici rentrée 220 volts, sortie 0 volts, 24 volts. Première phase va rentrer dans le disjoncteur et va sortir du disjoncteur, va rentrer dans le contacteur et va sortir de relais thermique, va au moteur. Le S, le deuxième rouge, va rentrer dans le contacteur et va sortir, va sur le moteur. Le troisième phase T va rentrer dans le contacteur et va sortir du disjoncteur et va directement sur le moteur. Maintenant, ici N, ça veut dire le neutre. Le neutre rouge ici. Pourquoi rouge? Parce qu'il est 220 volts. N va rentrer dans le disjoncteur. Ici 220 volts. Le neutre va dans le rouge. Le neutre va rentrer dans le transformateur 220 volts. Entrer dans 120 volts. Sortie 24 volts. Le phase, le bleu, le S. Le S, ça veut dire le phase. On a pris un phase d'ici. Une phase maintenant. Le phase, le bleu, va rentrer dans le disjoncteur. Il va entrer dans le transformateur de 120 volts. Ici, la sortie de transformateur. Ici, 0 volts. 0 volts. Le bleu, 0 volts. Le neutre va sur A2. De contacteur, d'un bobine de contacteur qui est 24 volts. Le rouge 24 volts va sur le normalement close 95. Ensuite il va sortir de 96. Ensuite vers l'entrée de l'arrêt. La sortie de l'arrêt va sur l'entrée de la marche. La sortie de marche, le vert, va sur le numéro 13 NO, normal open, 13. Ensuite, il va sur la bobine 24 volts A1.
sortie de Larry va sur le numéro 13. Normal open 13. On n'oublie jamais la terre. La terre ici va sur le transformateur de 24 volts. Entrée 220 volts, sortie 380. Entrée 220 volts, sortie 24 volts. Et ici, il va directement sur le moteur 380 volts. يعني هنا فهمنا دابا كيفاش يعني بوبينه ديال 24 فولت اليمونطيوها وناخدو 220 فولت وناليمونطيو الموتور. بحال ديك النهاريات انا درت ترانسفورماتور، شي وحدين كيقولك راه غلط، واش هذاك الترانسفورماتور دخلنا عليكم بالله دابا واش شكون اللي صانعو؟ راه موالين اللي صانعينو. يعني قلت لهم انا راه كاين فيه 380 فولت يعني، وقلت لهم كيدخل 380 فولت وفيه 24 فولت وفيه 12 فولت. قالك شي وحدين لا راه ما كايناش، راك كتكذب. وانا كنت غنجيب لكم داك التريسيان يعني اللي دوز 45 عام في واحد الشركه مع النصارى اللي كانت تقطعت ليه يدو بماكينه وداكشي، كنت هو اللي غنجيب لكم يشرح لكم يبينوا لكم ويبرونشي لكم بحال هكا يبينوا لكم. يعني بنادم ما كيتيقش. الترانسفورماتور راه فيهم العداد، راه كاين بزاف. كنتمنى هذا الفيديو يعجب الناس، وكنتمنى الناس يديروا شي كومونتير زوين ويبارطاجيو وديروا جيم. راه هناك العديد من الشيمات، وغنبقى تندير هذوك الشيمات كاملين نحطهم هنايا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي، بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا 60 سيجل ياك. والله صافي.